السلام عليكم ورحمة الله. اليوم حنديرو نعطيكم كيفاه تبوزيو les manos، النوع تاع les robinets هذو، les vannes de service. نحلو هذا، نحلو ال raccord هذا. راكم تشوفو ما كانش la fuite، ها هو هاو في ال zéro. نركبو flexible فلاكسي، بعد نجيبو une clé monette، نحلو un quart de tour هكا، ربع دورة برك، ماشي حاجة كبيرة. بعد نجيبو clé à clic ندورو كيما دور الساعة، ربع دورة برك هكا، هاي هنا تعطينا la pression. ماهيش pression كبيرة، راهي presque un bar، راهي presque un bar. نفس الشيء كي نبغيو نعاودو نحيو ال flexible، عكس عقارب الساعة، تغلق نرجعو.